سفيان أمرابط وعائلة أمرابط أصبحت عنوانا للفداء والتضحية داخل رقعة الملعب. فبعد القتالية الكبيرة والأداء المبهر الذي بصم عليه نور الدين أمرابط في مونديال روسيا عام 2018، ظهر في نسخة قطر بطل آخر من نفس العائلة، سفيان أمرابط، الذي لا يقل شأنا عن أخيه الأكبر. في المباراة التي جمعت بين المغرب أمام المنتخب الكرواتي، شهدت تألق النجم المغربي وأظهر عزيمة وقتالية لا متناهية في وسط ميدان أسود الأطلس، الشيء الذي منع مودريتش ورفاقه من خلق فرص سانحة للتسجيل خلال المباراة، ضاربا بذلك عرض الحائط كل الانتقادات التي طالته خلال فترته مع المنتخب المغربي، مؤكدا على أن تواجده في تشكيلة الأسود أمر حتمي لا شك فيه. وها هي الأنظار مجددا تتجه نحو متوسط ميدان المنتخب المغربي سفيان أمرابط خلال المباراة التي ستجمع بين المنتخب المغربي ونظيره البلجيكي في اللقاء القادم، الذي سيسعى فيه الأسود لاقتناص فرصة للظفر بالنقاط الثلاث من أمام منتخب يحتل المرتبة الثانية في تصنيف الفيفا على مستوى أفضل المنتخبات في العالم. مباراة بالتأكيد لن تكون سهلة على كلا الطرفين، وستلعب على جزئيات صغيرة وبسيطة ستستلزم من اللاعبين التركيز كل التركيز خلال المباراة، لأن المنتخب البلجيكي مختلف تماما عن نظيره الكرواتي في طريقة اللعب والتركيبة البشرية أيضا. وعليه نأمل من المنتخب المغربي أن يظهر بالوجه المعتاد الذي ظهر به أمام منتخب تشيلي، وأن يحسن من أدائه الهجومي وعدم تضييع أي فرصة سانحة للتسجيل، لأن منطق كرة القدم يقول: من لا يسجل دائما ما يسجل عليها. شاركنا برأيك في التعليقات حول الموضوع، وكم تتوقع أن تكون النتيجة بين منتخب المغرب وبلجيكا؟